عليكم البنات، j'espère que راكم ملاح. اليوم septième jour تاع رمضان، صحة فطوركم. اليوم جيتكم بشوربه بيضاء بنة، شوربة جزائرية عاصمية سهلة التحضير. قبل ما نبداوها كالعادة ما تنساوش ديروا abonner و j'aime commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم وتاكتيفيو la cloche. تحتاجوا فيها كاع مغرف كبيرة تاع سمن، حبة كبيرة تاع بصل، حميصة، طرف تاع دجاج، قرفة عود، ملح، فلفل كحل، كركم وزنجبيل، وفلافة حبة بيض ومعدنوس. نبداو العفسة الاولى. مغرف كبيرة تاع سمن، 3 مغارف كبار تاع زيت، نخلو هذاك السمن يذوب، نديرو له من بعد الحبة تاع البصل، نخلوها تقلى شوية، نديرو الطرف تاع الدجاج، نزيدو نخلوهم يتقلاو. من بعد نبداو نزيدو les épices، القرفه عود، مغرف صغيرة تاع زنجبيل، نص مغرف تاع كركم، نص مغرف تاع فلفل كحل، مغرف تاع ملح، نزيدو هذيك الحميصه. في الاخر نمرقو، نخلوها تغلي حتى تختار هذيك المرقه وتشد روحها. كي نشوفوا هذيك المرقه اختارت وشدت روحها نزيدوا لها نص فنجان تاع vermicelle. انا هنا درت نص فنجان parce que القدرة اللي درت فيها صغيرة. نخلوها تطيب. كي تطيب مليح هذيك الشوربة نزيدوا لها حبه بيض مع شوية معدنوس وعصره تاع قارص، نديروها لها ونخلوها قيس 5 دقائق قيس ما يطيب هذاك البيض. هاي ليك الشوربة تاعي، زدت لها شوية معدنوس من الفوق، ريحتها ما شاء الله والبنه الله يبارك. ولا هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، ان شاء الله يكون عجبكم. واذا عجبكم كالعادة ما تنساوش تخلوا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم وتاكتيفيو la cloche باش يلحقكم كاع الجديد اللي نحطو. ودوكا ما عليا غير نقول لكم غير بقاو على خير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye.